ايه لفوق لفوق كمان. بس الاذكياء راح يقدروا يحلوا هاللغز. اللي بتربح راح تاخذ $500. لازم كاسة المي تشيليها تقلبيها بدون ما ينكب المي. بدون ما تنكب المي؟ من دون ما تنكب المي، ومعكم ايد وحده بس. بس ايد وحده؟ بس ايد وحده. صعب، مستحيل. ايد وحده. ما في شيء مستحيل. ما في شيء. السؤال الاول إلها حالية؟ إلها حالية. مش ميتي اكثر من مية نانو؟ ما بيأثر؟ نقصها. يعني ما بأثر؟ لا. يا كبيت نصها، ما بصير، خسرت. كنت بدي اقلب الصحن، عرفت شلون؟ بايد وحده. يلا نسيت هلا. هوبا. خطأ. لا ايه خطأ. فيها مي. لا ما محسوبه. اوكي انكب نقطتين ثلاثة بس لهالدرجة لا. يعني هي صح كانت عم بتساويها؟ لا. ما يصاب؟